نلبك على ارسال حبوب، طابة فيها كثير من علي عمر ابي كرم، لعب طابة بطريقة ذكية لكن دفعت صح، وبترجع نلبك بمحاولة جديدة من ال block لخارج ارض الملعب كمان لصالح فريق حبوب عم تتحقق. Game من بعد ال time out يلي انطلب للبترون. الباك محافظ على ارساله وهون على ارساله. طيب بترجع هون الباك بالمحاوله، block حاضر لكن الطابة لخارج ارض الملعب. تحضير ومحاولة اون الباك داخل ارض الملعب، حلو كثير التمريره وحاسم حاسم من محل بعيد عم ياخذها للمحاوله لكن سهلة كانت، بترجع عند فريق حبوب. اون الباك دائما حاضر، اون الباك دائما حاضر. جورج استقبال عم بيكون من موسى، تحضير ومحاولة اون الباك داخل ارض الملعب من اون. اذا رجعنا شفنا ردة فعل من فريق حبوب يلي كان عم فرجي صورة رائعة بال set الأول، هذا الشيء اللي كانت من فريق حبوب والتقدم بالنتيجة. بالآخر قلبوا النتيجة فريق البترون وتقدموا هن 1-0 بنتيجة المباراة بالوقت اللي هون أنا الباك من موسى. طيب من أنطوان تتحضر وأنا الباك داخل أرض الملعب من أنا الباك، حلوة كثير حلوة كثير. جورج ترجع من علي، أنطوان الهاشم حضر وأنا الباك، طابة رائعة من أنا الباك. طابة جورج بترجع من ال block وأون الباك بالمحاولة داخل أرض الملعب. أون الباك، أون الباك كمان بمحاولة block حاضر لكن طابة من ال block ل هاشم لأون الباك كمان ال block حاضر، إنما من ال block لل out هالمرة. استقبال من جورج ماريو حضر لعمر، صعبة التمريرة كانت لكن الطابة بتبقى بأرض الملعب. هالمرة أون الباك بالمحاولة من ال block لخارج أرض الملعب كمان. أون الباك بالنقطة 12 حضر لعمر، طابة عمر كمان بتبقى بتدافع. أون الباك بدوره، أون الباك حلوة كثير لأون الباك، النقطة 17 منه بتنتقل موسى كمان طابة عند أون الباك عم بيحقق نقطة جديدة. أون الباك لصد من زخيا، طابة عند أون الباك كمان، أون الباك يوسف ماريو لا يوسف التحضير ال block ناطرو لا يوسف لكن الطابة بعدها، لا مش بعدها، طابة لخارج أرض الملعب.